ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. خرج علينا الصلقلقي ياسر الخسيس زاعما أن فاطمة مشتقة، هذا الملحد في أسماء الله والذين يلحدون في أسمائه كالصلقلقي ياسر الخسيس، خرج علينا زاعما أن فاطمة مشتقة من اسم الله الفاطر. وأتمنى أنك تنتبه عزيزي المشاهد وهو يتحدث ويشير إلى نفسه حينما يتحدث عن الله ويقول الله قال عن نفسه ويشير إلى نفسه هذا المجسم، أن الله قال أنا الفاطر وهي فاطمة، أي أن فاطمة مشتقة من اسم من أسماء الله الحسنى عياذا بالله. الحديث الشريف أن الله تبارك وتعالى اشتق من اسمه اسم فاطمة صلوات الله عليها، قال أنا الفاطر وأنت فاطمة. ويؤكد ذلك أيضا المرجع الأعلى عندهم آية الله العظمى الوحيد الخراساني، خرج علينا زاعما أن فاطمة اسم من أسماء الله الحسنى. تلك الأسماء فاطمة، فاطمة اسم من أسماء الله الحسنى، من أسماء الله الحسنى. ليس شخصا أو اثنين أو ثلاثة، بل علماء الإمامية الاثني عشرية يزعمون أن فاطمة اسم من أسماء الله الحسنى. أنا لو أتيت بعباس الحلفي أو أتيت بياسر الخبيث أو الوحيد الخراساني وقلت له أنت اسمك هذا اسم امرأة، والله يغضب. لكن هؤلاء عياذا بالله يقولون أن لله سبحانه وتعالى اسما وهو اسم لأنثى عياذا بالله. اسمعوا هذا عباس الحلفي أيضا يكرر هذا الكفر. فاطمة اسما من اسمه، فاطمة اسما من اسمه، فهو الفاطر وهي فاطمة. فهؤلاء ملاحدة زنادقة ألحدوا في أسماء الله تبارك وتعالى بدليل القرآن. قال تعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها كما فعل أهل السنة والجماعة وذروا الذين يلحدون في أسمائه. عمائم مزيفة.